السلام عليكم الشيرات ومرحبا بكم اليوم في وصفة من أروع ما يكون. يعني كيما راكم تشوفوا العشاق ومحبي la noix de coco ولا جوز الهند، قلنا نديرو حلوة للعيد إن شاء الله بربي، اللي رايحة تزيد لكم النص في الطاولة تاع العيد بإذن الله. تبعوا معايا الشيرات. نبداو هنايا بسم الله. كيما دائما نجيبو ال récipient تاعنا اللي راح نخدمو فيها، نديرو فيها 125 غرام تاع الزبدة، زوج مغارف تاع السكر glacé، وزوج مغارف تاع الزيت. نبداو نخلطو هذيك المقادير على مرة حتى تولي لنا كشغل une crème. هنا رايحين نجيبو الحبة تاع البيض اللي قلنا دائما تكون بحرارة المطبخ، يعني ما تكونش في ال frigidaire، parce que كي تكون في الفريجيدير ونديروها رايحة تجمد لنا هذاك البيض، يعني راح يبرد بزاف هكا. نخلطو مليح ومن بعدها رايحين نزيدو شوية تاع la vanille. راح نديرو هنايا مغرف تاع كاكاو، يعني كنت حاسبه كيما مولفه ندير مغرف تاع كاكاو تعطيني l'effet تاعها مليح. ساعة هذا الكاكاو جاك شغل النوعية تاعو كانت يعني ماشي شابه، يعني نوعية رديئة كيما راكم تشوفوا، يعني جا ماشي شباب، يعني باهت بزاف. شوفوا كي راكم تشوفوا فيه. نبقاو نخلطو معليش. هنايا زدت شوية تاع la noix de coco تاع كاكاو. ومن بعدها نديرو المغرف الاولى ونزيدو المغرف الثانية تاع المايزينا. هنايا المايزينا تبغوا ديروا حتى 3 مغارف شيرات. ومن بعدين نبداو نخلطو باليد باش نشوفوا القوام. دائما قلنا باش نعرفوا شحال رايحة يخصنا في الفرينة، نخدموا دائما بالاصابع تاع اليد، ونحاولوا ان ما نعجنوش العجينة، يعني نخدموا غير بصباعتينا حتى نحصلوا القوام اللي نكونوا باغيينه. ومن بعدها نديروا الفرينة غير بشوية. هنا surtout النصائح هذه للشيرات المبتدئات. مغرفه هنا صغيرة تاع la levure، انا دائما كيما قلت لكم ندير نواره. هنا نبداو نلمو في العجينة حتى نحصلوا. هنا مبغيتش نطول عليكم، تحصلنا على هذا القوام اللي راكم تشوفوا فيه. هنا نبداو نحلو فيها، يعني نديرو على زوج ورقة تاع بلاستيك نبداو نحلو فيها كيما راكم تشوفوا. يعني شوفوا شيرات هنا حليتها على البلاستيك، ما حليتش، ما قلعتش بلاستيك وحليت، يعني باش يجينيك شغل bombé. اي والله. هنا نطبعو ونحطو ومن بعديها، يعني لحد الان راه مفهوم ان شاء الله بربي. هنايا شوفوا هذه هي اللي قطعت لنا كمية. هنا يقطع لي 22 حبه شيرته، 22 حبه. وبعد هنا هو راه يطيب، وهنا نجيبو كمية تاع noix de coco. يعني هنايا ما عندناش قياس ولا حساب، يعني نديرو كمية تاع noix de coco. هذا noix de coco كانت شابه، يعني جايب نوعية هايلة. نفرغوا عليها من هذاك النيسلي اللي كنا صنعناه دائما في الدار، نفرغوا عليها شوية تاع النيسلي. شفتوا الشيرات؟ قلنا هنايا la noix de coco ما عندوش قياس ولا حساب، درنا كمية تاع la noix de coco معاه شوية تاع، قلنا كمية تاع noix de coco مع كمية تاع نيسلي، ونقعدو نخلطوه حتى نحصلوا على قوام يكون يلتصق، ما تكونش ناشفة الشيرات. ومن بعد نحلوها ثاني بين زوج وراقي تاع بلاستيك كيما راكم تشوفوا، يعني نديرو بلاستيك ونديرو العجينة تاع noix de coco ونديرو بلاستيك ونحلو بيناتهم كيما نحلو الصابلي. ومن بعدها نطبعو بالطابع اللي طبعنا به الحبات تاع الصابلي. هنا جبنا الحبات تاع الصابلي تاعنا، كنا درنا شوية تاع نيسلي في الصابلي ونلصقو، شفتوا الشيرات، ونحطو هذيك الدويره تاع la noix de coco. هاي ولا كيما راكم تشوفوا، يعني ما تكونش كاع رقيقه شيرات بزاف، تكون شوية سميكة كيما راكم تشوفوا، يعني كي ناكلوا ولا نقطعوها من بعد تبان الحبة فيها معمره كيما راكم تشوفوا. وهنايا بعد ما لصقنا كاع الحبات تاوعنا، انا ما نقولكم لا ديروا فريجيدير لا والو، انايا فاش ما لصقتو فاش ما راني نكلاسي فيه. هنايا شوفوا الزبدة هنا، الشوكولا هنايا تاع بالحليب زدت عليها شوية تاع الفرينة، استغفر الله يا ربي. هنايا الشوكولا بالحليب زدت عليها شوية تاع الزيت، يعني دائما نحلوها بالزيت. وهنا رايحين نكملوا الحبات تاوعنا. شوفوا وصفه سهلة ما تدي وقت ما والو، وتحمر لكم وجوهكم وما شاء الله عليها. يعني ان شاء الله قاعد ديروها وتنجحوا فيها. هنايا نجيبو شوكولا كنا ذوبناها ثاني ونديرو خطوط عليها، يعني هنا الخطوط اللي تبغي دير، اللي ما تبغيش ما ديرش. هنا الحواف رايحين نديروهم بال noix de coco. هنا تبغوا ديروا شوكولا شيرات ديروا، تبغوا تفوتوا عليها بالحواف هذوك تفوتوا عليهم بالشوكولا، تبغوا تفوتوا عليهم بالتوفيا كراميل. انا درت توفيا كراميل خاش كي درت الشوكولا ولات كشغل طيح لي la noix de coco طيح لي موسخ وتنشف ثاني بالخف، فهمتوا الشيرات؟ هاكا شوفوا كي جات دايرة. درت وحده بال noix de coco الحواف تاعها، وحده درت الحواف تاعها بالكاوكاو يكون مطحون شوية خشين، ماشي كاع خشين خشين، غير شوية خشين، يعني باش نقعدوا في le thème تاع بوينو. هكا.